السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله الكل بخير، صحة وسلامة للجميع بحق محمد وآله. طبعا يا ولد شوفوا بعد كل هذا العمر اللي جبته ويا هاي الطيور صار 9 اشهر، 11 شهر العفو، يعني تطلع هاي طيرة. والله العظيم استغربت الوضعية، لا فد يوم زافت، لا فد يوم زوجت. هاي الايام مو مهمولات، صار لهن 10 ايام اكثر مهمولات، يعني يطيرن مطيار واحد زوجته. لو ما لاقي جواها بيضة ما صدق، يعني ما صدق دوم. هاي هسه هاي صارت 11 شهر ويا الطيور، لا زافت لا قرت، لا ما دق براسها فحل، حلات حطينا اشكال، يعني ما دق براسها فحل وقالت انا مزوجة. يعني هسه من حطينا حلات وما زوجت، عجيب سبحان الله. شلون والله واحد من المتابعين قال ابو عباس اكو طيره ويا الفحله، والله العظيم من المتابعين واحد ما اتذكره، هو فيديو قديم، قلت لا كل من نظرت اني، والله قال اكو طيره ويا الفحله، اكو طيره يا ابو عباس، طيره دير بالك، اكو طيره عازلها ويا الفحله. ما صدقت، قلت لا انا يعني هسه هن يقرن قدامي، يوقفن قدامي، يمشن قدامي، ما شفت يوم من الايام ما شفتها طخت، وانا شكيت بها والله وهي صغيره هاي الطيره، شكيت بها وهي صغيره، قلت لا فحل يجوز، اشك بها من هاي الجهه. دير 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 بالتل. باو ينشك بيها من هاي الجهة، باو من هاي الجهة طيرة، والله العظيم باوعت هاي انا شاك بيها طيرة واستغربت الوضعية. اجيت هسه اليوم، يعني جيت هسه اليوم القاها طيرة بيضة، دخت يعني والله العظيم. انا صايرة عندي يعني يوم من الايام في حلة طاردن وواحد يدق بظهره ويقرن اثنينهن سوا، صايرة ويقرن اثنينهن سوا، وواحد يكورف على الثاني، كلش قويات، وهم طلعت بيهن طيرة، يعني بطن يلا بينت بيهن طيرة، هم البطن كلش. وهذني ذاك كان يقر، يعني يقر ويكرف، بس هاي ما شفتها قرت، ما شفتها قرت ولا شفتها زافت، يمكن من الكتل ذيك الايام، من الدق الصحيح. هسه من قعدن فترة قعدناها على الحلة، شلون ما زوجت، عجيب والله العظيم يا سبحان الله. هاي توناني حطيت لها انا الطواير، حاط لهن ارقام تليفوني، والفحله مخلي لهن قراصات بلاستيك، هسه توني درتها وشيلتها والله بعد الحمد لله والشكر. احنا القضية مو اقول القضية يعني شلون غشتني كل هاي الفترة، مو مشكلة انه طلعت طيرة ولا مو طيرة، شلون غشتنا هاي الفترة كلها. واحد من المتابعين عم عملاق، والله العظيم عملاق، قال ابو عباس اكو طيرة لحد الان ترن بذاني التعليق مالته كتبه، قال اكو طيرة ويلف حله. تحياتي لك، اذا يتذكر كاتب لي خلي يكتب لي، انا كتبت لك والله العظيم. وهسه راح اتيها ويا الطوايور، صارت ويا الطوايور يا وليد. والله انا طبعا نسيت يا ولد وصورت هيجي التصوير واقف. نسيت اروب، يعني استغربت الوضعية، الله شاهد استغربت الوضعية. الايام انا ذاب ثقلة على المخاليف، طيرها الصبيح ذاب ثقلة على ذنيك المخاليف، اطيرها الصبح اطيرها الظهر، هاي مخليها العصريات شوية هي والفحلة. بعد وقت من يصير اكو فصل الصبح وهاي منه وهيجي، هسه يصير عندنا فصل غبشة منه وهيج، بعد من يصير بالستة الشمس تظل تطلع ابدي اجرد بيها صح. هسه انا مخليها اكل ونوم، فرة بعانة مثل ما يقولون، اي ريحتها. بس الطوائر تفكها هسه جناحها حلو، تفكها منين ما كان. طبعا هذا ثاني مطيار لها. انا راويكم صعدت لي كاميرلي. وريحان اللي قلت لكم صورته يوم من الايام وتوجع. صعدت هذا الريحان اللي هسه قاف، وهذا الكمرلي حاف مكعكل، هذا الأدلع جديد، أدلع وبن كمرلي من مال ولد صاحبي طاني اياهن، ما حصلت منهن زوج، ردت لي زوج بنعتن ذن الدلع ما حصلت. المهم انا بديت يعني الفرخ اللي يطلع عندي القحه بعد ما اخليه. هذا الريحاني بدا يتخرج زين، شامل باحمر، لان ضفت عليهن شاملي مكعكل، هذا شوية ضعيف، اخوه لا زين، هذا بس اخوه احبش، هم مكعكل كعكولة عريضة بس احبش. لان ضفتهن على المخاليف. المخاليف مخليها براحتها، هاي المخاليف ما افردها هسه، لما تصير طيرة وفحل يلا اريد اجرب الطيرة والفحل، يعني شلون مطيارها. ليش هسه الارافل طيرة وفحل جاي تطير مطيار حلو، رغم ما حاطينها حلو. ليش تطير واحد مثلا؟ هاي ما تطير طيرة وفحل، الاحمر ما يطير طيرة وفحل. اعتقد انه شي فارغين له مثلا، والجرد هو اللي يخليه يطير، الدق يخليه يطير. ما اخليها تصير طيرة وفحل واعزل الطيرة عن الفحل، ما اريد اجيب الفحلة اللي جاي، بس ما اريدها يعني نص عمر واجيبها لو هاي، لا اريد اخليها تزوج وتبيض يلا افردها، على مود بعد ما افكر ارجعها، ها والله اطبقها، ها طاحن من عندها، لا هيجي يلا اطبقها على مود هنا اخلي الفحلة بعد، من اخلي الفحلة بهاي الجهة والطواير بذيك الجهة تصير غير، يعني يصير بيها مجال تركض الطيور، تطير الطيور زين. هسه انا مو هاملها، هاملها ما عندي هواي، يعني واحد لازم قاعد بالسطح 24 ساعة يلا يجرد جرد صحيح، يعني هم عندنا شغل وعمل، فملتهي بس بالمخاليف، ادق بالمخاليف. هسه الصبح بدأت تطلع، اريدها تطلع، هي خابطة الطيور مو ما خابطة، بيها كم واحد صغير ما خابطات، هسه ان شاء الله خبطهن كلهن. يا ولد انتم قلت لكم انا اعذروني لانه يعني المطيار ماكو، فصل ماكو، لو تطير انت لوحدك لو ماكو فصل. تحياتي لكم، ربي يحفظكم ويحفظ عوالكم. لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعلون زر الجرس. ما اريد اجيب انا السنة ولا طير، لا اجيب طير ولا فرخات ولا كل شيء، اريد ابقى على طيوري، اريد ابقى على طيور هاي السنة كلها، يعني كل شيء ما اجيب. شو هن عمرهن يعني 11 شهر، مو هسه حاليا 11. خلي هاي هذا الفحل مالتنا، هذا الفحل هذا، شوفوا يا با والله غشنا غشه وعالي. بينما هسان فردت وهن صغار ما انغشيت يعني، بس بيها لا هم طلعت منهن، رجعتي صح، هم رجعت، هم هواي طلعن. يلا الحمد لله والشكر. احنا قصتنا، انا قصتي قصة انه شلون صار لها هاي الفترة كلها لا زافت لا هاجت، ما ترضى تطف هسه بالبرج، تعودت غار بس تطلع تطير. ايبا مش جوجل هاي طلعت منه. تع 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 تع. راحت للفحلة، راحت المكان للفحلة. تعذرونا يا ولد، مقصرين وياكم، لانه قلت لكم امشي امشي روح غاد، خليها تطب هنا، خلينا نفتح لها الباب لان لا تظل طايره هاي برا. تعال يلا تعال، خش يلا يلا. ها شنو السالفة؟ نوب رجعت هنا. يلا يا ولد، لا تنسون الاشتراك بالقناة، فعلوا لي زر الجرس. تحياتي.